عاوزين نعمل كحك يكون زي المحلات بالظبط، طعمه حلو والكحكايه تكون محتفظه بنقشتها ما تنفش مننا في الفرن ويكون لونها جميل. عايزينه يكون بيدوب في البق وفي نفس الوقت الكحكايه متماسكه وماسكه نفسها وبتتقطم معانا. عاوزين نعمل الكحك يقعد معانا فتره طويله ونقدر ان احنا نخزنه لفتره طويله وفي نفس الوقت يكون خفيف على المعده ومريح وما يتعبناش. كل المواصفات دي موجوده في وصفه الكحك بتاعتي من السنه اللي فاتت. النهارده انا هعمل معاكم نفس وصفه الكحك بتاعت السنه اللي فاتت، ولكن مع بعض الملاحظات اللي هتخلي الكحك انه مستحيل ينفش معانا في الفرن، هيحتفظ بنقشته، ايه هي طريقه السوا، ايه هي التركات اللي تخليه يطلع معانا مظبوط، طعمه احلى من المحلات بكتير جدا جدا. كل اللي جربوه قالوا احلى من المحلات واحلى من الجاهز بكتير. بس قبل ما نبتدي الفيديو، لو اول مره تشوفوني انا اسمي ناديه، ما تنسوش تشتركوا في القناه ولايك وشير لو عجبكم الفيديو. اول حاجه عايزه اكد انه دقيق حلو وسمنه حلوه يبقى كحك حلو. عايزين دقيق تكون جودته كويسه جدا. هنحتاج كيلو من الدقيق بما يعادل 7 كوبايات معياريه لو هتملوا الكوبايه بالمعلقه زي فيديو سينامون رولز، و6 كوبايات ونص معياريه لو انتوا هتملوا الكوبايه من الكيس على طول. هنحط على كيلو الكحك نص معلقه صغيره من الملح عشان تعزز النكهه، وهنحط عليه كمان معلقه ونص كبيره من الحليب البودره، حليب نيدو يعني، معلقه ونص صغيره من البيكنج باودر. انا مستخدمه دي عادي جدا، دي متعدد الاستخدامات، ولكن جوده الدقيق عندي هنا كويسه، فحباكم تستخدموا دي كويس لو ما كنتوش هتستخدموا دقيق الكحك او دقيق البسكوت. طبعا ممكن تزودوا اي ريحه من روائح الكحك، محلب بقى، فانيليا، اي حاجه، دي حاجه ترجع لكم. انا حطيت ربع معلقه صغيره من المحلب، ممكن تحطوا فانيليا، ممكن ما تحطوش حاجه خالص. السمنه لازم تكون جودتها كويسه، سمنه حلوه يعني كحك حلو. ممكن تعملوا حاجه بمقادير حلوه جدا، وفي نفس الوقت لما تكون المكونات مش حلوه يطلع طعمها وحش، وفي الاخر بيبقى العيب في المكونات مش في المقادير. فانا حابه اكد ان احنا نستخدم نوع سمنه كويس. هنحتاج نص كيلو من السمنه لكيلو كحك، نص كيلو من السمنه بما يعادل كوبايتين معياريتين وعليهم معلقتين كبار من السمنه. للناس اللي ما عندهاش ميزان انا بدي كل الاختيارات. انا طريقتي مختلفه شويه عن اي طريقه، في ناس عايزاه على السخن وفي ناس عايزاه على البارد، انا بعمله على السخن والبارد الاثنين في نفس الوقت. باخد كميه من السمنه بما يعادل يعني 3 أو 4 معالق، ممكن اقل وممكن اكتر. عايزينه على السخن قوي ممكن تقدحوا السمنه كلها، عاوزينه على البارد ممكن ما تقدحوش خالص. بس الطريقه دي ممتازه بتخلي الكحك يطلع زي المحلات بالظبط. اخدت بما يعادل 4 معالق من السمنه وهقدح ال4 معالق دول فقط. الطريقه دي هتخلي الكحك يطلع معاكم طعمه حلو جدا ويقعد فتره طويله ويكون في نفس الوقت خفيف. هنحط على السمنه وهي مقدوحه كده معلقتين كبار من السمسم المتحمص، وهخلي السمسم ياخد غلوه بس مع السمنه وهي بتقدح كده، يعني يفور كده معاها. وبعد كده هعمل حفره في الدقيق واحط جواه السمنه اللي انا قدحتها. كده احنا قدحنا كميه من السمنه علشان الكحك يقعد معانا فتره طويله ويبقى طعمه حلو جدا برضو في نفس الوقت، ولكن ما قدحناش كل كميه السمنه علشان هتبقى صعبه وتقيله جدا على المعده. وبعد كده بقيت كميه السمنه بحطها في الكسرولة او في الطاسه اللي انا كنت لسه حطها على النار، وهي سخنه كده بحرارتها السمنه هتسيح فيها. كده انا الجزء التاني من السمنه بعمله على الدافي، يعني لا على البارد ولا على السخن، هيبقى على الدافي. الكحك ده هيكون خفيف جدا وتقدروا تاكلوا منه كميه كبيره، وفي نفس الوقت هيقعد معاكم فتره حلوه جدا. هقلب بس المكونات دي بالسباتولا او بالمعلقه لانه برده لسه سخن، مش هينفع ان انا احط ايدي فيه، ولكن انا بحب ان انا استخدم ايدي في الوصفات المهمه، يعني ما استخدمش العجان لاني عارفه ان مش معظم الناس عندها عجان، فانا ناويه ان انا استخدم ايدي. هنبس بقى الكحك ودي حاجه مهمه جدا، بس قبل ما بس الكحك انا برتب لكم خطوات. نخمر الخميره. هنحتاج تلت كوبايه من الميه الدافيه وعليها معلقتين كبار من السكر ومعلقه كبيره من الخميره الفوريه او الخميره العاديه. هنقلبهم كده وهنسيبهم على جنب يتخمروا لمده 10 دقايق او ربع ساعه على ما بس الكحك، لانه عمليه بس الكحك هتاخد لها تقريبا من 10 دقايق ل 15 دقيقه كاملين. دي اهم خطوه في الكحك، ودي اللي بتخلي الكحك مظبوط وطعمه حلو وما ينفش ولونه يبقى جميل، وكل الحاجات الحلوه اللي احنا عايزينها دي بتعتمد على البس. الموضوع ده عايز عضلات بس انا ما عنديش فانا بحط العجينه بين ايديا كده وافركها كده علشان اتاكد ان السمنه والدقيق تغلغلوا كويس مع بعض، يعني ان الدقيق تشرب السمنه كويس جدا. الموضوع ده اخد معايا انا 15 دقيقه بس في الكحك، 15 دقيقه. بعد كده بتعملوا تيست اولي او تيست مبدئي، تشيكوا على العجينه، تكوروها، تحطوا صباعكم فيها، ما حصلش اي شقوق، يبقى العجينه دي ممتازه. هنكمل بقى الخطوه اللي بعد كده ونحط عليها الخميره بتاعتنا. طبعا الخميره فارت زي ما انتم شايفين، احطها على العجينه. اول ما هتحطوا الخميره والميه على العجينه دي هتنشف، فدي حاجه عايزاكم تتاكدوا انها هتحصل 100% هتنشف، ودي حاجه ما تخضش.
مش هعجن، هلم العجينه مع الميه فقط. يعني انا بلم المكونات، يعني وانس ان احنا نحط السوائل على دقيق ما نعجنش كتير علشان الجلوتين، فهلمها بس وانس انها تتلم كده هشيك عليها مره تانية، لانه اول ما بنحط عليها الميه بتنشفها شويه، فهشيك عليها واشوف العجينه دي قوامها عامل ايه. طبعا انا بستخدم ايدي لانها افضل بكتير جدا من العجان، بتخليني احس بالعجينه وما تبوظش العجينه معايا. يعني حتى كمان لو عندكم عجان انا افضل كمان تستخدموا ايديكم. اكور العجينه وابص عليها واشوفها هتشقق ولا لا. في الفيديو القديم شققت، فرحت مزوده معلقه او معلقتين من السمنه على حسب، فهنا ما شققتش، يبقى كده العجينه مظبوطه. لو شققت هتزودي معلقه سمنه وترجعي تقلبي المكونات تاني بالسمنه وترجعي تشيكي تاني. طول ما العجينه بتشقق يبقى هي محتاجه سمنه، يبقى الدقيق بتاعك محتاج يشرب سمنه كمان، لان دقيقي غير دقيقي. بصوا الخطوط اللي في العجينه دي من الجلافز او الجوانتي اللي انا لابساه، ولكن العجينه ناعمه خالص، بالتالي طبعا انا هقلعه لان انا ما بحبش ان انا اتعامل مع العجين بالجوانتي، فعلا بيخليني ما احسش بالعجينه. اوريكم كمان طريقه تانية تاكدوا بيها ان العجينه دي مظبوطه. سيكي واحده منهم وكوريها، انا دي كنت حاشيها عجوه على فكره عشان كانت مقلبظه شويه عشان كده، وحطي عليها البصامه. اذا شققت وانتي بتحطي عليها البصامه او شققت وانتي بتشكليها باي حاجه، بشوكه باي حاجه، يبقى العجينه دي محتاجه سمنه. دي من ضمن الحاجات اللي ممكن تاكدي منها ان العجينه محتاجه سمنه، يبقى ممكن تكوريها وتحطي فيها صباعك او تجربي كمان عليها البصامه وتشوفي. غطي العجينه دي وسيبها ترتاح مش اكتر من 3 أو 4 دقائق فقط. الكحك ما بيخمرش، الكحك بيرتاح على ما اجهز الصاجه والفرن، مش اكتر من كده، 3 4 دقائق بالكتير. طبعا انا بوزن الكحكايه المظبوطه بتاعه المحلات وزنها 30 جرام. عندك ميزان اوزني، ما عندكيش ميزان يبقى بالويم كده او يعني بحسك كده. هناخد بقى الكحك ونكوره زي ما انتم شايفين كده، ونستخدم البصامه. الفيديو القديم انا شرحت فيه طرق تانية لتشكيل الكحك، استخدمت الشوكه واستخدمت حاجات تانية لتشكيل الكحك، وكمان ممكن تستخدموا قطاعه البيض دي، تعملوها كده بالطول وبالعرض تديكوا شكل البصامه لو عندك قطاعه البيض في البيت. طبعا البصامه دي انا جايباها اصلا من مصر مخصوص علشان اعمل بيها كحك. طبعا لو العجينه بتضغطي عليها بالبصامه كده والكحكايه ما بتشققش، يبقى العجينه مظبوطه. لقيتيها بتشقق وانتي بتبصميها، يعني لو بتشقق خفيف قوي يعني من الضغطه ماشي، لكن لو بتشقق قوي زياده لا، يبقى في حاجه غلط. يبقى تلمي كل الكور اللي انتي عملتيها دي وترجعيها تاني في البول اللي انتي كنتي بتشتغلي فيه، وتحطي معلقه سمنه وتقلبي وترجعي تجربي. عشان كده انا بقولك تاخدي واحده تجربيها تبصميها وتشوفي، بدل ما تلمي كل الكور دي تاني وترجعيهم جوه العجينه تاني. انا بحاول اديكي كل الخطوات او اديكوا كل الخطوات او الحاجات اللي تاكد لكم ان العجينه مظبوطه، او اللي تظبطوا بيها العجينه قبل ما تدخلوها الفرن والعمليه تفلت منكم. فبالتالي البصامه دي من ضمن الحاجات اللي بتاكد لي، او الشوكه او وات ايفر اللي هتستخدميه. لو الكحك بيشقق هيبقى ناشف شويه، عشان كده بقولك زودي معلقه سمنه علشان يبقى دايب وجميل معانا. المقادير اللي انا مديها لكم دي هتطلع معاكم الكحك مظبوط جدا. بصوا هيخش الفرن على درجه حراره 180، يعني هياخد من 10 دقايق لربع ساعه من غير اي حاجه خالص. هيطلع شكله جميل ومظبوط كده اهوت. ممكن تولعوا عليه الشوايه لو انتوا حابين تدوله بس اللون اللي انتوا عايزينه. انا عن نفسي يعني ما ولعتش عليه الشوايه قوي، يعني هو اوريدي كان واخد اللون. لو انا حابه ازود كنت ممكن اولع الشوايه، بس انتوا ممكن تولعوا عليه الشوايه. وطبعا بتراقبوه من تحت، تشوفوا خد لون من تحت خفيف، بياخد له تقريبا ربع ساعه، وبعد كده ممكن تولعوا عليه الشوايه لو حابين تدوله لون من فوق. طبعا بتحطوا عليه السكر بعد ما يبرد تماما علشان ما يعجنش. ده شكله، النقشه زي ما هي، حتى حجم الكحكايه زي ما هي، مفيش اي حاجه فيها اتغيرت، مظبوطه خالص. طبعا انا عايزه كمان اقول على نصيحه ان انت تستخدمي صواني او صاجات الومنيوم. الالومنيوم بيخلي الكحكايه سواها حلو جدا. يعني الصاج اللي انا استخدمته ده كان حلو، ولكن استخدمت صاج تاني الومنيوم كان احلى كمان في التسويه من ده. تاخد لون كده من تحت ومن فوق نقشتها زي ما هي. بصوا بقطعها بتتقطع معايا، مش بتتفرفت 50 حته، بس في نفس الوقت دايبه زي ما انتوا شايفين. يعني مجرد تقطموا منها قطمه كده هتحسوا انها بتدوب في بقكم. هو ده كحك المحلات بالظبط. اللي جرب الكحك ده السنه اللي فاتت، يعني كل التعليقات كانت بتقول انه زي العبد واحلى من العبد بكتير. انا من زمان ما اكلتش العبد بصراحه، هو كان حلو بس انا من زمان ما اكلتوش. دي واحده كنت حاشيها بالعجوه، حبيت بس اوريكم الشكل اللي بالحشوه. لو عايزين فيديو الحشوه عرفوني. وده شكل الكحك النهائي. وبس كده، اتمنى ان الفيديو يكون عجبكم. ما تنسوش تجربوا الكحك وتقولوا رايكم فيه، وتحطوا صوركم على الجروب بتاعي على الفيسبوك، واشوفكم ان شاء الله المره الجايه في فيديو جديد.